أهلين، إن شاء الله منيح. هلا معنا نداء تبع one block. خلونا نكثف هيك. مين فكر هلا بوقع؟ بدنا نكثف. صندوق، والله منيح. ايش في هون؟ في بلا بلا بلا. خلاص خلونا نكبه. يلا يلا. خلينا هاي الدكة على طول بشوفها. هي بدنا نعملها نقطتين نكسر بإيدينا. يلا نكسر هاي الخشب، والله منيح هذا الخشب. بقى يا بقوزة بعدي. هلا كسر. خلونا نعمل هون رز وقعته. ليش وقعت؟ كم بدنا نعمل هذا إلا رز ضربته ووقعت. خلونا نكبرها للبقرة هيك بكل الخشب كمان. هلا بعوضهم للخشبات. بدي شي يكون فيني نشوف من جواته. الجزم بشكل هيك. حتى نزمر شكلها مو محطوطة هادي هارد. ليش هيك انتم صعبين؟ نسمي نحطوها مش هاد. وهلأ خلونا نحن عارفين بملتي إجا واحد يشتغل منه. عيط لأخي رائد. نحن نحضر على التلفون. بس تنزل عشان يفتح له. كتكوتة قصدي يا جاجة، جبتلك جاجوجة. هاي بقولة، هاي بق ليكو ابنه. فين نقتلها؟ هذا عمو أبو أحمد هيك اسمه، مرته اسمها أم أحمد. أم أحمد. أنا عرفت أم محمود. الدجاجة. بقولتين كمان، مش بقولة واحدة، بقولتين. ودي بدي تصحي الدجاجة معي. عندي مكسرة. إذا حدا بيعرفني بالكومنتات، اسمي محمد فارس. ونحن عايشين بوادي الفارس. هذا اسمه أحمد. وهذا بيعرفني يكتب لي تحت بال comment. صندوق أكل منيح، بس بس لو كان عندنا خنزير كان طعمين تفاح وجزر وجزر. ندخل هون هيدي نعمل هيد. شو شايفين هيد؟ إذا ايه قولولي كمان صحيح. هيك هيك نزلتوا عشان تكتبوا إذا عرفتوا هيد أو تعرفوني. حطوا اشتراك و like، لأنه والله عندي بس 20 مشتركين. أنا بدي أوصل على 1000 بأسرع وقت، وعشان هيك هيك أنا أعملكم فيديوهات، إنه أنا بحبكم كتير. ليش ما بتحطوا اشتراك؟ نسبة قليلة اشتراك. أجيكم النسبة، يلا حيجيكم إياها وارجع ليكن نسبة قليلة. وين subscribe؟ ضحي ليكو من أبريل لماي. ليكو نسبة ال watch time hours منيحة منيحة. 18 اشي views، more than previous. صرت شي شهر يومين بتكون كانت عندي شي شهر متنزلة ال videos. والله منيح، 1 17 منيح، أحسن ما يكون شي. بس subscribe ليكو، ليكو كم مشترك؟ بس 10 و22 فيديو. ليكو ليكو ما أحلى. هون كده عم أعمل skin هون بسكوت بس تمحى من عندي. ليكو شفتوا؟